اسمي كوفان عيد خرتو، أنا يزيدية من قرية حردان. أنا أشكر حيلي وحدات حماية المرأة، حيل أشكرهم حيل بصراحة، لأن حرروني وجيت يعني وأقدر أروح لأهلي، راح يودوني على أهلي والحمد لله. فمن جمي يعني على خيمتي طبم علي، فإحساسي يعني شعوري يعني كيفت، ويعني حسيت يعني راح أرجع لأهلي، كان عندي يعني أمل راح أرجع لأهلي وراح يودوني على أهلي. فمن فاتوا علي وطبم علينا بصراحة يعني ما خفت، من طبم على خيمتي وأخذوني حرروني يعني ما خفت، يعني حيل كيفت. فأتمنى يعني أني كل يزيدية مثلي أني يعني تشوفني يعني هسه من يعني أتمناها أني يعني كل يزيدية مثلي يعني ترجع على أهلها وإن شاء الله يحرروها. أتمنى يعني يحرروهن ويرجعون على أهاليتهم، أتمنى. يعني أشكر حيل يعني أشكر حيل يعني وحدات حماية المرأة، حيل أشكرهم أني، لأن هم انقذوني وهم يعني ساعدوني وهم يعني حرروني، وهسه أنا بخير والسلام أنا يعني يمهم، وحيل يعني مكيفة أني يعني وفرحانة حيل يعني، وحيل بالعكس حيل يعني ارتاحيت أنا، يعني خلصوني من الظلم، هم يعني خلصوني من هذا الشيء. أتمنى يعني كل إيزيدية يعني مثلي، أتمنى يعني كل إيزيدية يعني ما كاشفة على نفسها على هويتها، فأتمناها يعني أني أتمناها يعني تجي وتقول يعني تكشف على نفسها، على مود يعني يخلصوها يحرروها من هذا الظلم اللي عاشت به، يخلصوها يعني منه وترجع على أهلها بخير وسلامة.